السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. صدق الله العظيم. أيها الإخوة، إن الله تبارك وتعالى أمر المسلمين بمجاهدة النفس على لزوم الطاعة والانقياد وعلى البعد عن المعاصي والذنوب، فقال جل وعلا: وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين. والنبي الكريم صلى الله عليه وسلم يقول: المجاهد من جاهد نفسه في طاعة الله، ففي ذلك دليل على أن جهاد النفس على الطاعات والعبادات هو من أفضل الأعمال. فلهذا قال الرسول صلى الله عليه وسلم لأصحابه حينما رجعوا من إحدى الغزوات: قدمتم خير مقدم وقدمتم من الجهاد الأصغر إلى جهاد الأكبر. أحببت في الله، إن مجاهدة النفس وإصلاح القلب واجب وضروري إن مجاهدة النفس بتزكية نفوسنا وإصلاح قلوبنا، فإنه بإصلاح قلوبنا قال تعالى: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وقال تعالى: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. فعلينا أيها الإخوة الأجلة أن نفكر في إصلاح قلوبنا وتزكية نفوسنا، فإنه طريق الفوز والفلاح والسعادة في الدنيا والآخرة. فالله يوفقنا لما يحب ويرضى من العمل والقول. أقول لي هذا فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم.